السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة امهات. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه. بالنسبه لهذه الوصفه باقي حصريه، باقي جديده، يلا بحثت عليها وجبتها لكم. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، بالنسبه للناس اللي تيعانيو من السعال، هاد النزلات ديال البرد، عندهم الكحه كما تنقولوا، عندهم الكحه وعندهم ضيق التنفس. كاين اللي غير تجيه السعال وتيكون مصاحب بضيق التنفس، تيكون عنده الضيق في التنفس او لا عنده اصلا الربو. وملي تيكون عنده السعال تيزيد يتخنق بزاف، ما تيقدرش يتحمل، حيت دوك القصبات الهوائيه تيتسدوا تيتنفخوا تيتسدوا وما باقيش تيقدر يتنفس. وداك الشيء هو اللي تيسبب ليه هذا المشكل، صافي تيتخنق وتيوصل حتى لواحد الحاله اللي لا يرثى لها. بالنسبه للوصفه ديال اليوم ان شاء الله راه هي جد فعاله وعندها نتيجه ايجابيه، راه تقضي على هذا المشكل ديال السعال او لا ضيق التنفس او لا الربو. اي مرض من هاد الامراض ثلاثه ولا اللي كاينين عنده، الله يشافي الجميع اللي عنده هذا المشكل. راه هذا بالنسبه لهذه الوصفه ان شاء الله راه تقضي عليه وتتعالجوا باذن الله. بالنسبه للوصفه الاولى او العشبه الاولى، عندنا الزعتر راه ما كاين اللي ما تعرفوه، هو راه غني عن التعريف، بالخصوص عندنا حنا بعد المغاربه تنستعملوه في عده وصفات. نديروه للشاي ويكون في عده وصفات بزاف. المطبخ اصلا ما تيفرقوش، هذا العشبه ديال الزعتر ما تتفرقش المطبخ ديال كل سيده. بالنسبه للزعتر راه عنده فوائد كثيره ولكن الناس ما تعرفوهم. الفوائد ديالو راه غنيين، ماشي غير على الطبخ. ملي تنهضروا ماشي غير الطبخ، ما غنقتصر على الطبخ، عنده فوائد كثيره حتى بالنسبه للصحه ولا الجمال، حتى بالنسبه للتجميل. هو راه تيدخل في صناعه عده ادويه، بزاف ديال الادويه، ولا هذا العشبه ديال الزعتر تدخل في الصناعه ديالهم، حيت داروا ليها التجارب ولقاوه هو راه عنده فوائد كثيره بزاف. بالنسبه للتجميل، بالنسبه اللي عنده حب الشباب، بالنسبه اللي عنده ضيق التنفس، بزاف اللي عنده ارتفاع الضغط، بزاف مهدئ للاعصاب. اللي عنده ارتفاع ديال الضغط هو راه تيهدئ حتى الاعصاب، تيجلب النوم. المهم راه عنده فوائد كثيره، الانسان ما يستغناش عليه، دائما يكون عنده الزعتر في المنزل. بالخصوص راه تتكون وقيته بحال هاد الوقيته، راه وقيته هادي راه تيتباع في الربطات، هو باقي خضر. لا كاين اللي تيمشي عند العشاب تيكون داك الزعتر عنده اصلا قديم، ما بقات فيه لا رائحه، تيولي الوراق ديالو ما تيبقاش فيهم هذا الخضوريه، ما تيبقاوش خضرين مزيان، تيولي صافي باهت، تيبغي يميلوا الاوراق ديالو للبيضيه حيت هو قديم عنده اصلا تعطل. هاد الوقيته راه وقيتو هادوك اللي تيبيعوا النعناع والاقامه ديال اتاي، راه تيكون عندهم حتى هو على شكل ربطات بحال النعناع. الزعتر باقي يلاه جابوه خضر وهو طري، الانسان يستغل هاد الفرصه، ما حدو كاين يشري راه درهم ونص للربطه، يشريه ينقيه مزيان ويغسلو ويديرو حتى يبس، ويعمرو في شي قريعه ديال الزاج ويحتفظ به وقت ما بغى الزعتر. ها هو الزعتر عنده بلدي وطبيعي وجديد ونقي، وهو راه غسلو على يدو باقي خضر وبربطو. عندنا الزعتر كما قلت لكم، وعندنا الشريحه او التين المجفف. التين خصو يكون تين مجفف، ما يكونش خضر، لا يكون شي حد عنده السعال فوقت الصيف فاش تيكون الخضر وينوض يستعمل الخضر، لا التين خصو يكون بحال هكا، او الشريحه تكون مجففه تكون يابسه، هي اللي خصها تستعمل في هذه الوصفه. والتين راه كنت هضرت لكم عليها حتى هي، راه عندها فوائد كثيره، باقي غندير لكم فيديوهات اخرين على التين وحتى على الزعتر والفوائد ديالهم باش تستافدوا اكثر، ماشي غير نقولوا راه تيصلح غير لواحد الوصفه.
اي وصفات يصلحوا ليهم هاد الجوج غننزل لكم فيديوهات عليهم ان شاء الله باذن الله. عندنا التين، غناخدو واحد 5 ولا 6 ديال الشريحات اولا التين المجفف بحال هكا. غناخد 5 ولا 6 منهم، غنغسلو مزيان وغنقطعو بحال هكا قطع صغيره، غنقطعو مرصوات بحال هكا ولا نطيبوه هكاك، نطيبوه هكا. المهم اللي حبيتي بغيتي طيبيه بحال هكا، بغيتي تقطعيه باش يسهل، قطعيه هكا شرائح. وغنضيفو عليه واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر يكون الزعتر بلدي ونقي من المعلقه حتى ل2 معالق ديال الزعتر، ما كاين حتى اشكال، راه ما عليه حتى ضرر. غناخد 2 معالق صغار، الا خديتي معلقه كبيره خدي معلقه واحده، خديتي 2 صغار خدي 2 معالق صغار. وغناخدو المقدار ديال الماء حتى ل2 كيسان ديال العنبه ديال الماء، المهم عينك ميزانك بالنسبه للماء. وغنردو كلشي فوق البوطه يغلي، غنغليو كلشي فوق العافيه. من بعد ما غنغليوه واحد المده ديال 10 دقائق وغنتلاقاو ان شاء الله باش نكمل معكم الفيديو. انتما كما تشوفوا معايا، من بعد ما طبخت هاد المكونات، هاد الزعتر مع هاد الشريحه، من بعد ما طبختهم وخليتهم حتى دفاو حتى بردوا، حيت باقي غيتطحنوا دابا. المهم العمليه غيخصهم يتطحنوا في الطحان الكهربائي، غطحنيهم. والا شتي خاطر بزاف زيدي ليه شويه الماء، حيت ما غنطحنوا معاه لا الحليب لا حتى حاجه، غنطحنوا معاه غير هكا، غير هاد الماء فاش طاب. الا شتي خاطر بزاف غتزيدي ليه تضيفي ليه شويه الماء وغيبقى يتشرب على شكل عصير. بالنسبه لهاد الوصفه غتبقى يتشرب بحال على شكل عصير، غتطحن وبقى تشرب في الصباح وفي الغداء وفي الليل. هادشي اللي كاين باذن الله، راه شفاء كما قلت لكم سميتو الرب والسعال وضيق التنفس، راه علاج فعال باذن الله، راه تيقضي عليه وبصفه نهائيه. الانسان غير ما يستغنى على هذه الوصفه راه غيكون خير ان شاء الله. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكونوا استفدتوا منها الكثير، تستفدتوا منها بزاف، حيت هي اصلا وصفه صحيه وطبيعيه 100%. ما عليكم الا تجربوها وتردوا عليا الخبر. وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.